طائر الحسون المقني المغربي. اللهم بارك خويا. ديال الصحراء راني راه باقا يلاه بدات كتدخل بيبات باقا ما دخلتش مزيان. هذه ديالنا بلديه حمرت في البر. ديال قلعه مكونه. اللهم بارك. دريس شي فيسبوك شي لعيبه؟ عندي اخويا قناه دريس طويور. دريس اللي بغى طويور. شي معلومه ولا راه كنصورت انا الصوت اللي بغى اي مرحبا. حاجه مرحبا في القناه. اللي بغى شي حاجه خوتي يدخل عنده القناه. ابوناو مع خويا محمد والبارطاج. الله يحفظك كيدير ليا. مجهود وكيصور الحقيقه ديال السوق ما كيكذب ما والو. الثمن كيقول لك بارطاج وشي كومونتير زوين. زياك دريس لي الطيور. دريس طويور. اللهم بارك عند خويا دريس. يوم السبت خوتي دريس هنايا ذكور اناث. محمد هذو النتوات. انتيوات كاينين الذكور لا انتيوات خويا دريس. 40 درهم اخويا محمد. 40 درهم 4 دولار خوتي. وما تنساوش خوتي الله يعطيكم الخير لما تدخلوا عند خويا دريس. دريس الطيور. تحياتي دريس خويا.